على عيني لولا، تفضلي هاك الموزة. بصراحة كلش طيبة. هسه راح تروح العربانة، يلا ركبوا. بصراحة ألمو راح يصير كلش حلو، مو هيجي؟ شنو اكو شيء؟ ألمو ما يقدر يشتري موزة وما يقدر يركب بالعربانة، همين أنا ناسي أجيب الفلوس. منو يريد يجي يصعد بالعربانة؟ منو يريد؟ منو يريد يجي يصعد بالعربانة؟ نركب العربانة؟ بس دقيقة خلي أفكر. إذا صرفت هاي الفلوس لولا راح تفرح هواية، بس إلمو ما راح يفرح، وإذا إلمو يزعل لولا هم راح تزعل. لولا تعرف شو راح تسوي؟ بلا زحمة، لولا تريد موزة. أنت متأكدة؟ هاي الموزة همينة، تفضلي أخذيها. كركور، هاي الموزة للصديق لولا، لإلمو. فكرة حلوة. تفضل إلمو. شكرا إلك هواية لولا، كلش فرحت، لكن بس هسه لولا ما عندها فلوس تركب بالعربانة. ما يخالف إلمو، لولا فرحانة لأن ساعدتك أنت تصير فرحان. بصراحة أنت صديقة.